الغالي اللي من اسره السيارة الغاليين، بندر السياره. يا مرحبا اخوي بندر. يا هلا وغلا. حياك الله، الله يطول عمرك ويبارك في حياتك، يطول عمرك. شركة السيارة العقارية كم عمرها سنويا؟ عمرها 88 سنة ما شاء الله. ما شاء الله. إي تبارك نعم. الله، عسى الله يبارك لكم يا رب آمين العالمين، وياك. يطول عمرك. وان شاء الله عندنا لك خبر حصري ان شاء الله. باذن الله، الله يطول عمرك. يا مرحبا العم سعد. يا يا هلا. مرحبا ومسهلا. اخيرا. يطول عمرك. شفناك. يطول عمرك، اي شيء يخص صياهد. يطول عمرك. اعلانات العقارات. طول بيع عمرك. الفلل اليوم مخططات. يطول عمرك، ان شاء الله باذن الله ورث السيارة انا داعي بعد. لك والله. يطول عمرك، ورث السيارة. طيب. المطبع. احتك فينا عشان تصبر. انا محتك، ما عاد بقى الا ارقد عندكم طال عمرك، انا محتك. الحين طال اذانك الساعة 10 ما رحت. طال عمرك، ضيفانك مطول، والله يطول عمرك. عائلة السيارة كم عددهم يعني تقريبا؟ 55. 55 الاصليين. نعم. طيب، يعني كم جاهم ورث من احد الاراضي؟ 4 مليار. اقسمها على 55. يعني كم نقسم على 55؟ كل بيجيهم واحد جاء 50 مليون. 50 مليون. نعم. طيب، هل في بعد تكمله طال عمرك في ورث؟ خير واجد. في ذمتك. في جده وينبع. يعني عاد باقي الورث ما باقي ياتوه. الرياض طبعا. ما شاء الله. كفو الشياب. الاملاك واصله لين قطر، ابشرك. الله يجعل يا ربي ربي لك يزودكم الحمد ويطول. والشكر. يعني احفاد احفادكم ما عليهم خلاف. الله امورهم في السمباتيك. الله يرحم من ورثنا. ايه. ثلاثة شياب قاموا فينا قومة. سعد والله ما ما انضبط الشيء. خلصنا في كل الجرايد في المملكة كلها خمس مرات، اللي يطلب السيارة ما يطق بابنا، هذه نعمة. ما شاء الله تبارك الله. وندعي طيب للشياب. ايش شيابكم؟ محمد وصالح عبد الله. الله يجعلهم في الجنة. وانا بعلمك شيء واحد. إيه؟ اعلنا في جرائد المملكة كلها. ان احد اي يطلبكم. احد يطلب محمد وصالح عبد الله 5 سنين ما حد طق بيتنا. ما حد جاكم. ولا حد كلمنا. والله لو اني شايف هذه نعمة. والله لو اني شايف لكن أنت الاعلان. محمد، والله لو اني شايف الاعلان انه حطه في ذمتي، والله اني شايف الاعلان، لكن الله يبيع منهم. يصدقونك بعض العيال. ان شاء الله باذن الله اني بسويها فيك، هم راحوا الله يرحمهم، لكن بسويها فيك. السيارة، رئيس مجلس ادارة شركة السيارة. سيارة العقارية. ما شاء الله تبارك الله، عمرها 88 سنة. نعم. طيب، عطني واحدة من الصفقات الملياريه لعائلة السيار. والله قادمة 4 مليار خذناها من مساعد. والله في شيء قادم بس ما ودنا نكشفه الان يعني. بعد مليارات. بنخليه خبر حصري لك ان شاء الله. باذن الله عائلة السيار. ايه، العائلة السيار، وعندنا برضو صفقة ثانية خارجية بإذن تشترون بعد السيارة برضه. نعم، بنشتري. ما شاء الله، تاخذون ورثكم وتشترون. باذن الله ما عز شاء الله. وجل. طول إن شاء عمرك، الله يبارك لكم يا رب. الله يبارك طيب، فيك. كم تقريبا تبلغ ثروة عائلة السيار؟ والله ما نقدر نحدد. المبلغ اللي جاكم مبدئيا كم؟ يتجاوز 5 مليار؟ ولا شيء. ولا شيء. طيب، طال عمرك، انت كم جاك من الورث؟ والله الحمد لله، خير وبركة. لا بورك كبدك، طول انت تشبه الشايب، جعله في الجنة. جعلك في الجنة. طول عمرك، يرحم والديك، انا من السيارة من اليوم رايح. ابد، انت محفول. حطونا من 120 طال عمرك. ولدنا طال عمرك.